بسهولة المراوغة الكابيتانو يفتح مرة أخرى لوبيز هبط راسك ليه ارفعوا ما تخافش ارفعوا ما تخجلش اللي راوغ فيك راهو المعلم هذا أندرياس إنيستا لا تخجل يا ولدي يا لوبيز. هذا بربكم لا يستاهل بلندور. امنحوه الكرة الذهبية، حتى الكرة الذهبية تشريفية ورسمية، فالرسمية يتحكم فيها الماركتينج والسبونسور والشركات الكبيرة. مظلوم أنت يا إنيستا. لا يا إنيستا لا، شنو هذا؟ شوف الموناليزا، شوف الموناليزا، الرسام إنيستا، إنيستا الفنان إنيستا بكل النجاح. شيء كبير يا عمري، الرسام إنيستا ثروة كروية لا مثيل لها في الكرة. حديث الساعة وحديث المساء اسمه أندرياس إنيستا ولقبه الرسام. تابلو بتاع بيكاسو، تابلو بتاع سلفادور دالي، تابلو بتاع فان جوغ، تابلو بتاع أكبر الرسامين. نحتها على طريقة ميكايلو أو أنجلو ورسمها على طريقة الدافنشي أو تكتكها على طريقة ليوناردو. الله يا إنيستا مرة من هنا. لما يسقط على الميدان ويتيح قلب الكتالوني يعصف عليه ويوجعه ويخفق أكثر من 100 دقة في دقيقة. البرشلوني يقول له عندي من الذكريات القديمة لوعة. كل برشلوني وكل أندلسي وكل إسباني الآن في وداعية يا آخر ليلة تجمعنا. أو هكذا كل حلم يرحل فجأة، أو هكذا كل حلم يا إنيستا ترحل فجأة. يمشي بالكرة هنا يتألق، هنا إنيستا جولاتو يرجع يتسلطن الكتالوني. من قال لكم، من خدعكم، من كذب عليكم، من قال لكم أن التاريخ لا يكرر نفسه؟ ها هو يكرر المرات. كامل المواصفات، كامل الأوصاف. البرشلوني بدع وأبدع، انطلق وأزنق.